سلام، معكم ياسمينة، واليوم جيت نشارك معكم 4 ديال لي سوبر اليمون ولا الأغذية الخارقة اللي خصكم تاكلوا اكثر وتستهلكوا اكثر في حياتكم اليومية. ولكن شنو هما لي سوبر اليمون؟ لي سوبر اليمون ولا سوبر فودز كما معروفين هما واحد الأغذية اللي هما تري كونسونطري اون نوتريمون، فيهم بزاف ديال المنافع ومزيانين بزاف للصحة ديالنا وما معروفينش بزاف. بيان سور ما كاينش غير هاد 4 هادو اللي غادي نقول لكم دابا، ولكن هادو هما اللي يمكن لكم فاسيلمون تلقاوهم هنايا في المغرب، اون بليس هما من اقوى لي سوبر اليمون اللي كاينين. اول سوبر اليمون هما لي بي دو غوجي. لي بي دو غوجي فون بارتي د لا فامي دي بي من العائله ديال التوت، بحال لي فريز لي ميرتي ولا لي فرامبواز. و ان جينيرال هاد لي فروي روج عامرين بزاف مضادات الاكسده. كتعرفوا داك المثل اللي كيقول تفاحه في النهار غادي تبعدك على الطبيب، ولا اون بوم بار جور فوز ايلوان دو ميدسان. اذا كانت اون بوم فيها 60 اونيتي ديال لي زانتي اوكسيدون، فزاف ديال لي فروي روج فيها 650 اونيتي. ولكن شكون هو اقوى نوع ديال هاد التوت في العالم؟ هما لي غوجي. الوغ الغوجي سي اون سورس كومبليت دو بروتيين، اون بليس فيه 9 ديال الانواع ديال الاحماض الامينيه اللي هي ضروريه لو فونكسيونمون ديال لو كور ديالنا، وكان كيتستعمل اكثر من 5000 عام في لا ميديسين شينواز، لانه كانوا عارفين الاهميه ديالو والفوائد ديالو، وكانوا عارفين انه عامر بلي فيتامين وبلي مينيرو. فيتامين بحال فيتامين A، فيتامين B1، B6، B2، B8، لي فيتامين سي، وبزاف ديال لي مينيرو بحال الزنك، بحال الحديد، بحال الكويفر، بحال الكالسيوم، بحال لاسيد فوليك. دونك هادشي شنو المعنى ديالو؟ لي بيدغوجي كيعطيونا الطاقه، كيعاونوا في التكوين ديال الدم، كيغديو لي سيلول الخلايا ديالنا، كيحسنوا من لا فونكسيون ديال لو فوا ولا ديال الكبد. هما كما قلنا عامرين بلي زانتي اوكسيدون، دونك عندهم اون اكسيون انتي انفلاماتوار مضاده للالتهابات اللي كتحارب الامراض وكتحارب الشيخوخه المبكره ديال الخلايا. كيعاونوا حتى في تحسين ديال لومور ديالنا، ديال المزاج ديالنا، وعندهم اون اكسيون بوزيتيف على لو تو دو كوليسترول اي سور لا طونسيون ارتيريال. دونك الناس اللي عندهم لا طونسيون ارتيريال مزيان لهم ياكلوا لي بيدغوجي. الوغ ما كاينش شي كميه محدده اللي خاصكم تستهلكوها في النهار، هما دايرين بحال الزبيب، كيكونوا جينيرالمون سو فورم سيشي، حيت لا فورم ناتوريل ديالهم كتكون شويه غاليه. دونك سيشي كيمكن لكم تاخذوا اكثر ورخص. خذوا اون بواني حفينه في النهار، كلوها سواء هكاك وحده هي دايره بحال الزبيب، كلوها ولا طحنوها في عصير ولا زيدوها في لي سيريال دو بوتي ديجوني ديالكم ولا في الغرانولا بحال لا فيديو اللي كنت وريتكم داك المره. وفين يمكن لكم تلقاوه؟ يمكن لكم تلقاوه عند الهري اللي كيبيع لي فروي سيك. ما كاينش عند هاد الهريه كاملين حيت ديرنييرمون يلاه دخل المغرب، ولكن بشويه بشويه ولاو كيبيعوه اكثر. غير واحد لاكسيون ديالو هكا تري بويسونت، من الافضل تجنبوه النساء الحوامل ولا اللي كيرضعوا. لو دوزيام سوبر اليمون هما لي غرين دو شيا، و جو سوي سور انكم ديجا سمعتيو بهم. هاد لي غرين دو شيا هما نوع من انواع ديال الزريعه، بحال الزريعات اللي كنعرفوا البيضه ولا الكحله ولا حب الرشاد. وهاد الزريعات كلهم مفيدين بزاف حيت فيهم لي ليبيد ولا الدهنيات المفيده لينا، فيهم لي اوميغا 3، فيهم لي بروتيين. ولكن لي غرين دو شيا هو اقوى اليمون، لاليمون لو بلو نوتريتيف اللي عمر الانسان اكتشفه. لي غرين دو شيا عامرين بلي فيتامين وبلي مينيرو بحال المغنيسيوم، الفوسفور، الكويفر، الحديد، عامر بالكالسيوم 5 المرات اكثر من الكالسيوم اللي كاين في الحليب. سي اون سورس دو بروتيين دو فيبر ديال الالياف الغذائيه، فيها الاحماض الدهنيه واللي اوميغا 3 اللي هما ضروريين للصحه ديالنا واللي هما كيغديو الدماغ ديالنا. لي غرين دو شيا كونترول اوسي لو تو دو غليسيمي، دونك يعاونوا في محاربه ديال الداء السكري. ال ريغول لا طونسيون ارتيريال، لي تريغليسيريد اي لو كوليسترول. اون بليس كيحسنوا المزاج ديالنا، كيعطيونا الطاقه ولوندورونس، وكيعاونوا حتى في فقدان الوزن، حيت فيهم بزاف ديال الالياف الغذائيه تيعاونونا في الترانزيت انتستينال وكيحسنوا من عمليه الهضم. الوغ فين نلقاوهم؟ كيفاش نستهلكوهم؟ كيمكن نلقاوهم عند الهري بحال لي غوجي، ولا كيمكن نلقاوهم حتى في لي غروند سورفاس بحال مرجان ولا كارفور ولا اسواق السلام، ولا ديرنييرمون كيدخلوهم. كيفاش نستهلكوهم؟ الوغ لي غرين دو شيا ما فيهم حتى طيبه، دونك يمكن لكم تزيدوهم في اي حاجه، في لي جو، في لي سيريال، في لي سالاد ميم، ولا ديروهم اون بودينغ، سيتادير كديروا عليهم شويه ديال الحليب وكيشربوه وكيتنفخوا وما كيبقاوش قاصحين، كيوليو بحال لا جيلاتينو. وكيمكن لكم تزيدوا عليهم دي فروي ولا شويه ديال العسل باش تحليوهم، سي تري بون. من الافضل تستهلكوهم بحال هكا، سواء مفزقين سواء طايبين، كوم سا كيكونوا ساهلين اكثر في الهضم وكيحرروا اكثر الفوائد ديالهم. لو troisième سوبر اليمون هو لو شوكولا، ولكن ماشي لو شوكولا اللي كنعرفوا اللي كيتباع ان بو بارتو اللي حلو، لا، لو كاكاو كرو اللي كيمكن نلقاوه سوا سو فورم دو كاكاو اون بودر ولا لو شوكولا نوار اللي ما فيهش السكر. الوغ
le cacao هو l'aliment le plus riche en antioxydants في العالم. هو غني بزاف بلي فيتامين B و E وبلي مينيرو بحال البوتاسيوم الكالسيوم et surtout de magnésium اللي هو انتي ستريس وكيقوي المناعه ديالنا دونك تيحفظنا من بزاف الامراض. والكاكاو هو اوسي لا سورس نيميرو 1 ديال لو فير او الحديد. الكاكاو فيه بزاف ديال الالياف الغذائيه كيعاوننا اننا نبنيو عظام صحاح et en plus il est très bon pour la santé cardiovasculaire كيعاون الناس اللي عندهم امراض ديال القلب et en plus مزيان للذاكره والمزاج ديالنا. بزاف الناس كنعرفوهم الا ما كانوش كيحسوا براسهم مزيان كياكلوا شكاس يقولك باش يطلع لنا المورال اي سي فري لو كاكاو كيعاون في لومور اي اون بليس كيعطينا بزاف ديال الانرجي. غير هو يفو لو كونسومي افيك موديراسيون. علاش؟ حيت فيه بزاف ديال لي كالوري دونك الا كليتيهم بزاف غادي يزيدكم في الوزن ديالكم. الوغ كيفاش نسيركو لو كاكاو كرو soit en tablette de chocolat اللي فيهم au moins 70% de cacao اللي كيكونوا ناقصين سكر soit en poudre وكنديروا به دي ريسيت ولا de la pâtisserie soit dans des jeux مع شي محلي طبيعي بحال ان fruit ولا السيفيا ولا العسل. Le quatrième et dernier super aliment اللي غنهضروا عليه اليوم هو l'huile de coco. وهنا كنت حايره واش نهضر لكم على نوع كوكو كلها ولا غير l'huile de coco حيت نوع كوكو sous toutes ses formes soit الحليب ديال الكوكو soit زيت الكوكو soit la chair ديال الكوكو soit الماء ديال الكوكو كلهم مفيدين بزاف. La noix de coco elle est blindée de nutriments et c'est une bombe de minéraux surtout le fer, magnésium et potassium. فيها بزاف ديال les vitamines surtout vitamine B6. الماء ديالها elle balance les électrolytes du corps كتعاون حتى في l'hydratation. ولكن en fin de compte اختاريت انني نهضر لكم plus spécialement على l'huile de coco. Alors اولا l'huile de coco كتعاوننا في la digestion كتحسن من la santé intestinale وكتنقص من l'acidité ديال الاستوما ولا ديال المعده. l'huile de coco كتقوي المناعه ديالنا كتقادنا نسبه السكر في الدم وحتى الكوليسترول et en plus كتعاون في التريتمون ديال الامراض ديال البنكرياس وحتى ديال الزهايمر. كتعاون في الوقايه من الامراض ديال الكلي وديال الكبد لي غان اي لو فوان وكتقوي العظام. اي بيان سور معروف عليها انها كتغذي لنا الشعر ديالنا لابو ديالنا وكتعاون جينيرالمون في علاج ديال الامراض الجلد. علاش؟ حيت عندها دي زيفي انتي انفلاماتوار اي انتي ميكروبيان مضاده للالتهاب ومضاده للبكتيريا اي ان بلوس الي فاسيل ا ديجيري اي لو كور ما كيخزنهاش كدهنيات دونك كتعاون الناس اللي كيبغيو ينقصوا الوزن ديالهم. En plus كتنقص من لو ريسك ديال الامراض ديال القلب والشرايين كتعاون في لو رونفورسمون مسكولير اي elle aide à réguler les hormones. alors فين نلقاوها وكيفاش نستهلكوها؟ مالوغوزمون l'huile de coco ما كايناش بارتو في المغرب مازال ما كايناش في لي سوبر مارشي يمكن تلقاوها غير في لي ماغازان بيو. كيفاش تستهلكوها؟ تو سامبلومون طيبوا بها. هي احسن بكثير من اي زيت اخرى يمكن لكم طيبوا بها حيت ما كتحرقش دغيا. احسن حتى من زيت الزيتون حيت زيت الزيتون واخا هي مفيده بزاف ملي كنطيبوا بها ما كتبقاش كاع مزيانه حيت كتحرق دغيا. دونك l'huile de coco ما كتحرقش دغيا وهي احسن زيت يمكن لكم طيبوا بها غير خصكم تاكدوا انها فيرج اي بريسي افرو. دونك هادو هما 4 ديال الاغذيه الخارقه اللي اختاريت انني نهضر لكم عليهم اليوم. ما تنساوش انهم خصهم يكونوا اكومبانيي دون اليمونطاسيون سين اي اكيليبري اي سورتو عافاكم نقصوا لو ماكسيموم من السكر لان السكر ما كيخليش لو كور ديالكم يستافد او ماكسيموم من لي نوتريمون اللي في هاد لي زاليمون. ما تنساوش انهم سو سون كو دي كومبليمون ما يمكنلهمش يعوضوا المأكولات الاخرى. Donc j'espère تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو. الا عجبتكم ديروا لي ان جيم s'il vous plaît, ça m'aide beaucoup et ça me fait vraiment plaisir. Et n'oubliez pas de vous abonner si vous ne l'êtes pas encore et la petite cloche بركوا عليها باش يجيوكم لي نوتيفيكاسيون à chaque fois que je mets une vidéo. Je sais que هاد المره تعطلت عليكم بلا فيديو ولكن برومي ما غاديش نعاود نتعطل. تهلاو في راسكم بزاف خليتكم في راحه الله.